إذا كنت حابب تشارك بالمسابقة القادمة ما عليك إلا تكتب بهاشتاج مسابقة، وأنا بضيفك على برنامج ال Hangout لتشارك بالمسابقة. سهلة والله سهلة. كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، الفيديو اللي فيه شخصين ربحوا بالمسابقة. انا قلت لكم اذا ما وصلت لل 5000 لاغي كل شيء، لهيك راح الغي كل شيء. طبعا امزح معاكم، ما راح الغي كل شيء ان شاء الله. بشكركم كثير كثير كثير، دخيل ربكم وصلتونا لل 4760 تقريبا، دخيل خلقكم اخواتي. هلا بدي منكم تنزلوا على الوصف لانه في مشتركين ربحوا بالمسابقه. في بعض اشخاص بدي احكي لكم هالشيء هذا، في بعض اشخاص انه بيقولوا انه تعليقي ما بين، انت اللي مسحه. شباب صبايا، التعليق اللي ما بيبين ما انا ما بمسح شيء، انا ما عندي، ما عادي انه امسح شيء اي شيء. اول شيء بس دقيقة نشرب القهوة، انا ما عندي شيء انه امسح تعليق او بلغ على تعليق او من هالحكي. لهيك انا راح احط لكم هلا رابطين بالوصف. بدي منكم هلا ان شاء الله جيش جبلاوي، بعرفكم كفوها، ما تخجلوني، انزلوا لتحت اشتركوا بهالرابطين اللي تحت لانهم بيستاهلوا، وهن اكثر شيء ربحوا جابوا اللايكات بالمسابقه. وهلا دخيل ربكم ودخيل خلقكم، سلام. واللي بده يشترك في مسابقة ثانية هي اللي تحت بالتعليقات انه تم بالمسابقه الثانية، وسلام.